السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلب؟ عاملين ايه بعد ما جمعنا البامية وخزناها؟ يلا نطبخ البامية. طبخة النهاردة بامية باللحمة ورز بالشعرية وبتنجان وفلفل مخللين. هنبدأ بقى اهوت ونجيب حلة على النار ونحطها ونحط فيها معلقتين زيت ومعلقتين ليا اهو. عايزة اقول لكم الليا بتودي البامية في حتة تانية خالص، يعني اللي عايز ياكل بامية ويطبخها بليه يبقى كده كل بامية. ومعلقة سمنة، روايح بقى طالعة مش قادرة اقول لكم. طبعا احنا معانا بصلتين متخرطين ناعم، هنضيفهم دلوقتي ونحمرهم. حطينا البصل اهو عشان يتحمر اهو، قلبناه. هتقولي لي بقى ايه اللحمه اللي انت هتحطها عليه ده يا وزه؟ ايه اللحمه دي 3/4 سوا، لان انا بجيب اللحمه كميه. جزء بعمله عصاج اللي هو اللحمه المفرومه بعصجها عشان البشاميل وعشان الرقاق، وجزء للحمه المحمره، وجزء ايه بعمله للخضار. سلقاه 3/4 سوا. البصل اهو هنصفره كده، بدأ يصفر اهو، ولما يحمر هنضيف عليه اللحمه. حطينا جنبينا طاسه وحطينا فيها الزيت عشان ايه نقلي البتنجان، عشان يعني ايه ننجز من الوقت يعني. البصل دخل على صفار، حط البتنجان بقى في الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان نحمره بقى كده ونعمله بالدقة الجميلة دي، بيبقى طعمه جميل مع البامية يعني روعة. البامية ما تحلاش الا لما يكون جنبها بتنجان مخلل وفلفل. بصل احمر، حطينا عليه اللحمة دي. اللحمة ايه 3/4 سوا زي ما قلت لكم. لحمة لما بتتحط كده على البصل وتتقلب معاه كده بتدي ريحة جميلة، ريحتها بتبقى حلوة قوي. نقلبها ايه، حط عليها الطماطم. ده كيلو طماطم معصور، يبقى قلنا يبقى كده نص لحمة وبصلتين وكيلو طماطم معصور. مقادير البامية اهي. بتنجان احمر هنطلعه بقى، ده اول دور. هيبقى معانا دور تاني ان شاء الله كمان. اول دور هنطلعه، صفي الزيت منه كويس، طلعه على مناديل. ما شاء الله. شفنا جينا بقى عند البامية، حطينا بقى التوابل بتاعتها اللي هي الكزبرة والبابريكا والفلفل الاسود وايه اهي. ما شاء الله التوابل بتاعتها كزبرة وفلفل اسود وبابريكا وملح. والدور التاني حطيناه في الطاسه اهوت اللي هو الفلفل والبتنجان. نقلبها بقى تقليبه حلوه ونغطي عليها ايه عشان ما ترشش تغرق البوتاجاز. نقلب الدور التاني دوت. بعد كده بقى جبنا التوم والفلفل عشان نعمل الدقه. حطينا في اللون اهوت فلفل والملح والثوم، وهنزود الثوم شويه عشان يكفي معانا البتنجان. ده الدور التاني اهو هنطلعه. والليمون عشان البتنجان ما يحلاش الا بالليمون، البتنجان المخلل ما يحلاش الا بالليمون. وهنزود الثوم شويه عشان حسينا ان الدقه ايه هتبقى قليله. اهو هندقها واحده واحده كده بالراحه. طحنها ناعم كويس عشان نحطها في قلب البتنجان. ننقلها بقى ايه في الطبق عشان نعصر بقى عليها الليمون كده براحتنا، ونحط التوابل ونظبط الدنيا. ننزلها ببوله اهي.
ريحتها حلوة ما شاء الله. اعصر عليها الليمون، نجيب العصارة، اعصر الليمون اهو، نعصر كمية الليمون اللي قدامنا دي كلها. كل الليمون ما يكون كتير بيبقى جميل، خلي البتنجان طعمه جميل. كده اهو خلاص، اخر ليمونة. نحط بقى التوابل، الكمون والكزبرة الفلفل والبابريكا. كده كده احنا حاطين الملح بقى في الهون واحنا بندق البتنجان والفلفل. نقلبها بقى تقليبه كويسه، ونجيب البتنجان بقى عشان نخلله هو والفلفل. يعني الاكله دي مع الباميه حته تانية. شوفنا الباميه اهي سبكت اهي ما شاء الله، ريحتها تجنن. رجعنا بقى ايه للدقه بتاعه البتنجان، خدنا منها معلقه حطيناها على الباميه، هنا في حته تانية خالص. التوم كده بالليمون بالكمون بالكزبره بالفلفل بتخلي الباميه تحفه جميله. نقطع عليها. رجعنا بقى ان شاء الله علشان نخلي البتنجان اهو. نفتح البتنجانة ونحط بقى التوم والدقة كده في قلبها. جميل ما شاء الله. واحدة واحدة. خلينا البتنجان اهو. ما شاء الله خلصنا الكمية اهو، والفلفل روعة ما شاء الله. هنجيب بقى نعمل الرز. نحط بقى حلة على النار ونحط فيها ايه ربع فنجان زيت. نحط بقى معلقتين سمنة. الرز نص كيلو رز حط له كوباية شعرية. نص كيلو رز حط له كوباية شعرية. نحط الشعرية نحمرها. رز مصري جميل. الرز المصري لا يعلى عليه، بيزيد وطعمه حلو. نقلب الشعرية اصفرت اهي، داخله على اللون الذهبي. نقلبها كويس عشان ما تتحرقش مننا. نحط الرز بقى اهي. هنبدأ نحط الرز. نحط الرز بقى ونقعد نقلب فيه لغاية ما يتشمع كده ويفلفل، يبقى جميل الرز المفلفل كده. كل ما تقلبي ويتشمع كده ويفلفل بقى حاجة تانية اهو. هنحط له معلقة ونص ملح. نقلب لغايه ما تحسي ان هو ايه فلفل في ايديك خالص. هتشوفيه دلوقتي في المعلقه هو مفلفل. بص على الباميه معانا ليه خلاص اتسبكت. هنجيب الباميه بقى عشان نحطها اهي. طبعا وطينا على الرز وسبناه عشان يفلفل، وحطينا الباميه في الصلصه اتسبكت وبقت جميله. هنقلبها تقلبتين ونسيبها تشرب بقى من الصلصه. مش هنضيف حاجه دلوقتي الا لما تشرب من الصلصه شويه.
هي محطوط لها كل بقى توابلها وحاجتها. نرجع للرز تاني. خلاص ما شاء الله فلفل وبقى زي الفل اهو. هنجيب بقى المية ونعقد له كده. خلاص بقى مية مية وفي المعلقة. هنجيب المية بقى اهو، نقلب كويس ما شاء الله. مخليش حاجة على حروف الحلة كده، تبقى نضيفة كده. نحط كمان شوية مية. الرز المصري بياخد مية وبيزيد. كمان عشان العقد بتاعك يبقى مظبوط تحط المعلقة ايه، تظبط العقد بيها اهو. وكمان ايه، تنيميها كده في قلب الحلة لما تبانش، يبقى كده العقد تمام كده تمام. نقطع على الرز بقى ونسيبه يغلي. ونرجع بقى ايه، نشوف البامية تاني. طبعا انا هزودها مية لان ما شاء الله حاطه ليا وحاطه سمنه، واللحمه اللي انا حطاها سمينه، فكده هتبقى الدسامه عاليه قوي. فهنزود ميه ونسيبها تغلي بقى. لما تغلي بقى ايه، نغرف بالهنا والشفا بعد ما الباميه تغلي والرز ينشف. وما تنسوش بقى الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. اهو ما شاء الله معانا بقى الاكل اهو. دي الباميه والبتنجان والليمون والرز ابو شعريه والعيش البطاطي بتاع المنصوره. عملنا لكم فيديو هننزله لكم قريب ان شاء الله. باميه مش قادره اوصف لكم الريحه والطعم. اتفضلوا معانا بالهنا والشفا.